السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المشاهدين والمشاهدات الكرام، نتمنى من الله كلشي يكون بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو بالصحة والعافية وطول العمر باش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي. الصحة والعافية نتوما وجميع المسلمين ان شاء الله يا ربي فين ما كانوا. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد الفيديو الصراحة رائع وكله مفيد وفيه ما يتشاف. نتمنى من الله تشاهدوا الفيديو حتى الاخر باش تعود الفايدة للجميع، علاش لا، وتفعلوا الجرس وديروا لنا عفوا وديروا لنا j'aime وتبارطاجيو لنا الفيديو ديالنا مع احبابكم مع عز عليكم ان شاء الله باش تعود الفايدة للجميع. الصراحة هذه افضل منكم ليس امرا. نتمنى من الله نكون عند حسن الظن ديالكم، نتمنى من الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ويكون هذا الفيديو من الاعجاب ديالكم، تاخذوا شوية من وقتكم وتستمتعوا بالفيديوهات ديال فكرة الطبخ. نتمنى من الله تكونوا مستمتعين بالفيديوهات ديال فكرة الطبخ، وانتم معنا خليكم معنا ما تمشيو فين. نبداو الفيديو ديالنا على الصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واصحابه اجمعين. بسم الله على بركة الله. ندوزو لطريقه التحضير والمقادير، وانتم معنا خليكم معنا. نتمنى من الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ما نكون صدعتكم بهضرتي، وتشاهدوا الفيديو ان شاء الله باش تفهموا كاع المراحل. وانتم معنا خليكم معنا، خليكم مع مشاهده الفيديو. الصراحة واحد الكورس كيجي يا سلام، واحد القريشلات وكل الصراحة كلش كيسميه يا سلام على الطريقة ديالي. والصراحة هذه هي الطريقة ديالي بغيت نشاركها معكم. ما تبارك الله ما شاء الله راه كل سيده حادقه في دارها، هي كله الطريقة ديالو. عندي عفوا كيلو ديال الفرص بعد ما غربلته، عندي جوج كيسان ديال القمح ديال القمح ماشي ديال القمح عفوا spécial ماشي سميده. عندي معلقه ديال الخميره فورية عامرة مزيان، عندي 3 المعالق ديال الزنجلان، معلقه ونص ديال النافع، معلقه ونص ديال حبه الحلاوة بعد ما صحطتهم شوية في الفران باش يعطيوني هذاك le goût ديالهم، يعطيوني داك المذاق ديالهم مجهد، داك النسمه ديالهم باش يطلقوا النسمه ديالهم. كتصحطهم غير شوية ماشي بزاف. غادي نخوي واحد الكاس ديال الماء دافي على الخميره باش تفاعل ليا الخميره ديالي، ونخلطوا النواشف مزيان. هاد الكيس ديال لاباني عفوا ديال باني، وبيضه ديال البيض، ربع الكاس ديال العنبه ديال الماء ديال الزهر. نتمنى من الله ما نكون نسيت لكم والو، ونتمنى من الله يكون الشرح ديالي وصلكم. الكاس ديال العنبه ديال الزيت المائدة ما عامرش بزاف، والكاس ديال السنيده ديال العنبه ما عامرش حتى هو، على حساب الحلاوة على حساب الذوق. من احسن تنقصوا من الحلاوة، مازال الوليدات غيديروا، كاين اللي غيدير الشوكولاط المربى كله باش غادي يرافق هاد الكريسات بحال هكا هاد الكورس. غادي نطربوا داك البيضة مع السكر، وغادي نعجنوا العجينة ديالنا بجوج كيسان ديال الحليب دافيين والماء دافي. غادي نجمعوا العجينة ديالنا مزيان، وغادي ندلكوها نتوما غادي تشاهدوا كما كتشاهدوا امامكم في الفيديو. غادي نجمعوا العجينة ديالنا مزيان، وغنبقاو نضيفوا الماء تدريجيا حتى كتجمع لينا العجينة ديالنا مزيان، حتى كنحصلوا على القوام اللي ديال العجينة اللي بغينا. كنطربوها بحال كتعجنوا بحال هكاك الشفنج، بحال العجينة ديال الشفنج تقريبا. ما تخافوش منها واخا كتكون كتلصق لكم على واخا كتلصق لكم بحال هكا على اليدين، ما تخافوش منها، غير زعموا عليها وعجنوها مزيان، عطيوها وقتها شوية في العجين. اللي عنده الماكينة يعجنها بها، واللي ما عندوش ماشي مشكل يعجنها بيدو. صراحة ما كاينش ما احسن من الحاجة ديال اليد. الله يجعل ربي يبارك لنا في صحتنا ويبارك لنا فيكم، يبارك لكم فيها وجميع المسلمين. الله يجعل ربي يبارك لنا في اعمالنا وصحتنا وكل الله يبارك ليه فيما عز عليه. هانتوما كنبقاو نعجنو تدريجيا على الطريقة حتى كنجمعوا العجينة ديالنا، حتى كنحصلوا على القوام اللي بغينا في العجينة ديالنا. غادي ندهنها بشوية ديال الزيت، وغادي نغطيوها نخليوها واحد نص ساعة ديال المكانة تخمر. من بعد غادي نرجعوا باش نقطعوها كويرات. هانتوما معنا، خليكم معنا ما تمشيو فين، خليكم مع الكمالات الفيديو، مع مشاهده الفيديو. ونتمنى من الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. نتمنى من الله يكون هذا الفيديو من الاعجاب ديالكم وتشاهدوا الفيديو حتى الاخر باش نستافدوا كاملين. علاش لا، الصراحة هذا فضل منكم ليس امرا. مرحبا بالناس الجداد، مرحبا بالناس القدام، مرحبا بالناس اللي التحقوا بينا على قناة فكرة الطبخ. نتمنى من الله ديروا لينا j'aime وتبارطاجيو لينا الفيديو ديالنا مع حبابكم مع معز عليكم. الصراحة هذه افضل منكم ليس امرا. ونتمنى من الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. والصراحة هذه هي الطريقة ديالي بغيت نشاركها معكم هذا ما كان. بعد ما خمرت لينا العجينة ديالنا كما كتشاهدوا، قرصنا قطعناها كويرات وقرصناها شوية ودهنتها بالصفر ديال البيض وشوية ديال الخل ولا الماء ديال الزهر وشوية ديال الحليب. كنطربوا داك البيض مع داك الخليط مزيان وكندهنوا به القرص ديالنا، كنغربلو عليه الجنجلان وكنخليوه بعد ما كنوجدو بحال هكا كنخليوه الفران ديالنا يسخن مزيان، وعاد كنرميو القرص ديالنا يطيب بحال غادي طيبوا الخبز. بالنسبة للدهن ملي كنقرصو كندهنو داك الساعة وكندردلو عليه الجنجلان، عاد كنخليوه يخمر، ما كنخليوش حتى كيخمر عاد كندهنوه، حيت ملي كتخليوه حتى كيخمر عاد كدهنو كيتفش. وكنديروا العافية ديال التحت والفوق وكنبقاو مقابلينو ملي كطيب لينا الطاوه ديال التحت كنطلعوها الفوق، وملي كطيب لينا عاوتاني ديال الفوق من الفوق كنهبطوها لتحت، كنبقاو غاديين معاه هكاك تدريجيا ونردوا البال ونعطيو وقته في الطياب. وانتم معنا، خليكم معنا. هذا هو النهاية ديال الفيديو ديالنا ديال اليوم. هذا هو القرص ديالنا تبارك الله كيجي يا سلام، ما شهيتكمش حقكم في الجنة تبارك الله ما شاء الله. واحد القرص ما نقولش لكم. نتمنى من الله تزعموا وتجربوا وتردوا عليا في التعاليق ديالكم كيف جاكم. الصراحة كيستحق منكم التجربة. نتمنى من الله تجربوا وتقولوا لي كيف جاكم في التعاليق ديالكم الزوينة بحالكم. انا متاكدة غير زعموا عليه، الا جربتوه غادي يولي معتمد عندكم، غادي توليو مدمنين عليه. الصراحة كينفع في ال goûter، في السكروطات بحال هكا، في المدرسة للوليدات، ال goûter المدرسة للوليدات. والصراحة الحاجة ديال الدار ديال اللي دينا كنعرفوا شنو درنا فيها، كنعرفوا شنو كناكلوا حنا وليداتنا. وبصحتكم وراحتكم، بصحتنا حتى حنا وراحتنا. نتمنى من الله ما نكونش شهيتكم في الجنة، حقكم في الجنة. وهذا ما كان. شكرا لكم على المشاهدة، وديروا لينا j'aime وبارطاجيو لينا الفيديو ديالنا، هذا فضل منكم ليس امرا. والسلام عليكم، خليت لكم لهنا وراحة البال الى الفيديو القادم ان شاء الله. وشكرا لكم على المشاهدة، السلام عليكم.